كان الغناء تغنيه في الجامع ما يزعفش الامام، في الجامع تغني. كانت فرنسا هنا كي غنوا يا سي محمد وكيف ندير لك ما لا جيب جات، يلبدوا الشهداء. خلاص راح. يعطوا مثل يخبروا الشهداء باللي فرنسا راهي جاية، يلبدوا ولا يعقبوا ولا يديروا لها l'embuscade. سي محمد وكيف ندير لك ما لا جيب جات، يا لا جيب في المقبرة والزيت في الجبل، يا سي محمد وكيف ندير لك ما لا جيب جات. ها شو مش طايح. برافو برافو. واللي غنوا هما فوتش على دي يقولها يا صوتني بالطاقة والقندول، يغنوها البزاوز يفهموا في الشعب اللي ما تفوتوش على فرنسا. voilà très bien. يا. تصفيقه حارة. او قال كلش. نروح قبل ما ندوا.